السلام عليكم. اليوم راح نحكي عن البرنسس تاور طبعا كتكملة للحلقتين الماضية. وحكينا انه كان السر بالبرنسس تاور هو وجود الدامبر. طيب فكان من المهم اليوم نعرف شو يعني دامبر، شو انواع الدامبر، كيف بيشتغل هذا الدامبر، وكيف ساعدنا ببرنسس تاور انه يحل مشكلة الويند ولا يعني اي لاترال لود ويند ولا سيزميك او ايرثكويك. خلينا نشوف مع بعض شو هي انواع الدامبر. زي ما شايفين هون في عنا انواع للدامبرز، في واحد للسيزميك للايرثكويك، وتيون ليكويد دامبر مشهور كتير استعماله، والفيسكس دامبر مشهور كمان ويستعمل كتير بالابراج وبالجسور، وتيون ماس دامبر. اليوم هنحكي عن تيون ليكويد دامبر وتيون ماس دامبر لانه الاثنين بيشتغلوا نفس الشيء تقريبا، نفس البيهيفير. حنبلش نحكي عن التيون ماس دامبر، واشهر برج واشهر مشروع عمل التيون ماس دامبر هو تايبي 101 بتايوان. مشروع تايبي 101 موجود بتايوان، هو أعلى برج بتايوان، 106 طوابق. فيه تيون ماس دامبر ضخم محوط بسبرينجز عشان يتحكم بالدامبر أو البندلوم، هذا ما يروح كتير يمين ولا يروح كتير شمال. ليه حيروح يمين وشمال؟ لأنه لما الزلزال أو الرياح يضرب البناي وياخدها على اليمين مثلا، فهو الدامبر هذا راح يروح عكس جهة الرياح أو عكس جهة البناي، حيروح شمال. فعشان يعمل لها تيونينج يعني يرجع البناية لمستواها او لبوزيشن تاع الاصلي. تجربة صغيرة عشان نفهم الموضوع اكثر، هو مثل بندلوم معلق بتحكم بالبناية. شوف البناية مثلا اللي جنبه ضلت تتحرك وهو ثبت بسبب انه البندلوم هو امتص هاي الانرجي اللي جاي من الزلزال او الرياح. شفنا هلا تايب اي 101 وشفنا انه شو يعني تيون ماس دامبر. نفس البيهيفير بيشتغل تيون ليكويد دامبر، بس بدال البندلوم والكرة الحديد هاي الكبيرة اللي هي 660 طن كتير ضخمة، بنحط ووتر تانك بدل البندلوم. زي اول نوع عندنا اياه هو تيون ليكويد كولوم دامبر، مثل الووتر تانك زي ما قلت بس شوي زي الكولوم شكله، عشان هيك اسمه كولوم دامبر. كيف هو بثبت البناية على طول اول ما يجي زلزال او ويند، بالطريقة اللي احنا شفناها الفيديو السمول اكسبيرمنت هاي. المشروع اللي استعمل تيون ليكويد كولوم دامبر هو اسمه كومكاست تاور، موجود بامريكا، 60 طابق زي ما احنا شايفين. وفي بعدين نحكي على البافلز، شو هي البافلز، بس هذا هو المشروع اللي استعمله. المشروع الثاني اسمه وان ريكون هيلن بيو اس اي، كمان 60 طابق، استعمل تيون ليكويد دامبر. هو الدامبر اللي يستعمل نفسه ببرنسس تاور، اللي هو عبارة عن زي ووتر تانك. بقوة المي هاي بتتحكم بحركة البناء ضد الرياح. طبعا انا قلت انه التيون ماس دامبر بيشتغل زي التيون ليكويد دامبر، زي بعض. التيون ماس دامبر اللي هو البندلوم اللي شفناه بيروح شمال ويمين عشان ياخذوا يابزورب الانرجي اللي اجت من الويند او الارثكويك، فبيروح شمال ويمين. وقلنا محاط هو بسبرينجز عشان ما يروح زياده عن اللزوم يمين وشمال ويعمل مشاكل. فهاي السبرينجز بتعمل له تيونينج، تمسكه، كنترولت. التيون ليكويد دامبر اللي هو المي هو عباره عن ووتر تانك. طبعا الووتر اللي جوا التانك هي اللي بتعمل هذا الفورس بدلا عن البندولم. المهم انه الووتر هي اللي بتخبط بالتانك، بالحيطان تاع التانك، حتى ترجع او نفس الشيء تعمل ابزورب بالانرجي تاعت الويند تاعت الايرثكويك. وعاده مثلا اذا عندنا بناي، عاده التانك بنحط فوق اخر طابق. ليش اخر طابق؟ لانه هو مور افكتيف اخر طابق. فلما البناي تزيح من الويند او ايرثكويك، تروح مثلا من هالجهه لهالجهه هيك، التانك زي ما قلنا الووتر اللي بالتانك حتخبط بهذا الحيط اللي هون، وحتروح تكمل تخبط بالحيط اللي بعده. بالطريقه هاي بترجع البناي او بتقلل كتير الديفلكشن والدرفت اللي صار بالبناي، او اللي يعني السوي احنا بنسميه اليمين والشمال. قلنا برنسس تاور كان يميل متر فاصلة 2، صار يميل لما حطوا التانك 0.6 يعني 0.6، تقريبا 50% ريدكشن. زي ما شايفين هاي كيف المي سلوشينج زي ما قلنا بتضرب بالحيطان عشان تعمل ريدكشن للانرجي. واللي بنص هاي اللي احنا بنسميه اوبستكل او بافل او سكرين، في كتير اسامي إلها. بهالطريقه نحن وي ابزورب الانرجي اللي جاي من الويند. هاي الخلاصه تاعت التيون ليكويد دامبر، تيون ماس دامبر. طبعا الديزاين تاعه كتير معقد، مش بهالبساطه، يعني إلها كتير ديفرنشال ايكويشنز وتعقيد وكميه المي وقديش ارتفاع المي. بدنا سكرينز ما بدنا سكرينز، كله هذا كل واحد له ديزاين. والمشكله انه ما في كود متفقين عليه، او ما في كود بالاحرى تمشي عليه كستيب باي ستيب ديزاين لا تعمل ديزاين لتيون ليكويد دامبر او تيون ماس دامبر. حاولت اختصر كتير اشياء
عن تيون ليكويد دامبر، تيون ماس دامبر، وكيف يستعمل. يعني بسطت كثير الامور. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو. يعطيكم العافيه.